تبارك الله. هذا هو الزيتون البلدي، شوف تبارك الله باقا خضرا مخير تبارك الله، الخير والبركة تبارك الله. هاد العام الحبة غليظة كما كتشوفوا، الحبة تبارك الله الله يبارك. هذه ان شاء الله الزيت، هذه دابا كيتسمى هي ديك ال vierge، الزيتون الاول اللي كيتسقط الاول كيكون باقي خضر كيتسمى vierge. كيكون كيقولوا العلماء انه كامل دواء تبارك الله، دواء ديال السكر، فيه دواء ديال ضغط الدم، فيه المهم داكشي بزاف تبارك الله من المفعول اللي كيعطي تبارك الله. المهم هكا كنسقطو حنايا، كنفرشو البيشان. هاد الدراري هنايا كيسقطو فوق الزيتونه تبارك الله. خيرات الحمد لله. خيرات الحمد لله، خيرات الوزانيه، الله يدير الخير.